السلام عليكم، مساكم الله بالخير. عندي لكم خبرية، وش ملحة وش زينة وش طعمه، من هولو الهواة التمثيل واللي عنده موهبة. الجمعة ذي يحطن على بالك، الجمعة ذي القريبة بحي المعذر، بوابة رقم 10، من 4 العصر 8 بالليل. شباب البوم فتح ذراعيه، يقول يلا حيهم اللي عنده موهبة واللي وده يمثل. أنا تجي رسايل وأقابل ناس وأشوف ربعي، أبي أمثل، أبي أدخل، أبي شلون. جات الفرصة لحد عندك. الرياض الجمعة قريبة ذي إن شاء الله. اللي يبون منك وشو؟ صورة 4 و6 ومشهد تمثيلي ما يتعدى دقيقتين. أنت ورفيجك، أنت وخوية، اللي يبي يمثل الله يحييكم. الجمعة الجاية بحي المعذر، بوابة رقم 10، من 4 العصر ل8 بالليل. وفالكم.